وصلنا للحلقة النهائية، ال final. صراحة كثير متوتر، إن شاء الله ما يعكس الشيء هذا سلبا على أدائي قدام اللجنة. التجربة كانت جدا رائعة بالنسبة لي. وصولي لل final هذا يعتبر الحمد لله إنجاز ثاني بحقه، وإن شاء الله يكون العرض اللي تدربت عليه أيام كثيرة يعجب اللجنة وحتى يعجب كلكم. بصراحة من قلبي حابب كثير أتشكركم، أتشكر وقفتكم جنبي. صراحة بحب أتشكركم كثير، وأتشكر شركة بلدنا للفرصة الرائعة اللي أتاحتها للسوريين. بتمنى يكون في فرص ثانية ومشاريع ثانية مثل المشاريع هاي. نحن نحتاج دعم بعضنا البعض، نحتاج نكمل بعضنا البعض. شكرا كثير لكم. حقوم عند اللجنة. نشوفكم إن شاء الله رح تنبسطوا. اهلا اهلا يا عبد الرحمن. أهلا فيكم. كيفك اليوم؟ تمام الحمد لله. والله مشتاق لكم كثير. شو اخبارك؟ تمام الحمد لله. تمرنت ومرنت اصابعك وسويت كل هالحركات وكل هالقصص؟ اكيد مرنت حالي كثير ومرنت اصابعي بصراحة. يمكن رح تشوفوا شيء اول مرة بحياتكم بهيك مجال. حلو. شوقتنا اكثر من انتم وحتى المشاهدين، يعني ان شاء الله المشاهدين شيء غير، يعني ما شيء wow مناسب لل final. مناسب طبعا لكم. يعني جاي تاخذ اليوم، جاي تاخذ الكأس؟ ان شاء الله. وان شاء الله. ان شاء الله يا رب، نتمنى لك التوفيق. تسلم يا رب. رح ابلش؟ تفضل. بدي احتاج منكم انه بس التركيز على الخدعه اللي رح اعملها، تركيز معي، okay؟ بدي منكم معي 100 ليرة ايدي، بدي اياكم تركزوا عليها كثير منيح، حاولوا بعقلكم، فكركم، كل مشاعركم تركزوا عليها. كمل نفخ لجيبتي كمان. Wow طويت؟ مو بس هيك، يعني بامكانكم حتى 100 ليرة. فرجينا فرجينا شوفوها حتى. Wow ما مربوطة بشيء خير. لا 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 ابدا. يا جماعة بدك اياها مقدمة. الله يخليك. فشكرا كثير لكم على تركيزكم، كثير كيف طويتها هيك وهيك وهيك ورد رجعت. حلو. هي أول فقرة، رح أقدم لكم الفقرة الثانية كمان بالكروت. في عندي هون كارت أحمر، okay رح نعيفه على الزي، رح نستخدمه بعد شوي. تمام. رح طالع الكروت من قلب العلبة. اليوم جاي وناوية ضلني دقق لحتى اكشفك. طيب. عندي هون الكروت بإمكانكم تشوفون ملخبطين مختلفين. تمام. صحيح؟ كلياتهم. يعني عندي مثلا العشرات، الاثنينات، الخمسات، السبعات، كلياتهم مخربط. ملخبط، ما هيك؟ تمام. هلا الكرت المختلف رح احطه جوات هالدستة، okay؟ رح احطه بنص الكروت مكان ما، ماشي؟ ما تعرفوا شو هو او وينه. بدي اياكي تلمسي اي كرت باصبعتك، اي كرت باصبعتك تلمسي. 8 الديناري. بدك شيء تغير رايك؟ اكيد. Okay. هلا بين كل الكروت اخترت انت 8 الديناري، معقول يكون 8 الديناري هو نفس الكرت اللي انا حطيته بالدسته؟ ما بعرف. معقول؟ مو معقول. او ممكن احتمال، ممكن في احتمال جدا بسيط. ممكن. Okay. رح انفخ بس على 8 ديناري. قلبيها شوفيها. Wow. بتعرفوا انا شيء كيف عملت هاي الخدعه؟ انا بس بنفخ على الكروت فبتحولوا الوانهم. يعني هي الدستة الورقة اذا نفخت عليها بتصير كمان حمراء. بس الاحلى من هيك اذا الدستة كلياتها نفخت عليها شو ممكن يصير؟ انه الدستة كلياتها تصير لونها احمر. الله عليك. لا تنفخ علينا هلا، ثيابنا حلوين هيك. لونا. حلو حلو. Wow. الفقرة الأخيرة مجهز لكم إياها جدا رائعة. محتاج بس حجيب الظروفة بس لحظة. تفضل. يا ترى لما بينفخ على الشوربة بتصير حمراء؟ غيرت. بتصير شوربة طماطم. بس جد فظيع يعني. خذ خذ المية ماركو. ما شاء الله عليك. تعال قول لهم سحرنا لك، المية؟ سحرناك وخفينا المية وما عرفنا نطالع. تعال اعمل معك سحر، وين ال 100 ليرة؟ خفيناها وما عرفنا نرجعها. هالفقرة كمان رح اقدمها معك. في عندي هون كمان شفت منام كمان اليوم؟ ظروفة، لا شيء احلى. بقلب هالظروفة في كمان واحد، oops. في مصاري؟ لا، في رقم 1 و2 و3 و4. هدول جواتهم اقلام تلوين، كل ظرف فيه لون شكل، okay؟ بس انتم ما بتعرفوا شو الالوان الموجودين، okay؟ رح احطهم قدامك. ممكن تساعديني فيها؟ okay اكيد. okay. حطهم قدامك، 1 و2 و3 و4. okay؟ في عندي هون رسمة، هي رسمة إلي. فرجي الكاميرا الأول. okay؟ بهالرسمة أنا لابس كنزة وجرافة وبنتكور وجراب. okay؟ فبدي اياكي انت تساعديني وتلونيها، بس طريقة أنا رح أنبهك عليها، رح أقلك عليها، okay؟ هي رح كمان قدامك. لسه جوات هالمغلف لسه في عندي شغلة ثانية، بس رح أعيفها نفتحها بالأخير، okay؟ رح سكر المغلف، رح نستعمله بالأخير. okay، رح أعيفه قدامكم كمان. لزقناه. لزقناه عشان ما أقدر أعرف هالشيء. هلا أنا رح أغمض عيوني، حتى رح أندار، رح أغمض عيوني. رح أطلب منك تتبعي تعليماتي فقط، okay؟ okay. هلا قدامك الظروف 1 2 3 4، ما هيك؟ بدي اياك على نفس المستوى بس تلخبطيهم. حطي 1 بدل 3، 2 بدل وخلي الارقام مبينة. خلي الارقام مبينة، نعم. انا رح اغمض عيوني، حتى هي الكاميرا مكانها تشوف اني انا مغمض عيوني. تمام. ما بشوف شيء. خبطيهم. خربطتهم. خربطيهم. بدك تلخبطيهم كمان؟ تمام. حلو. okay، بدك هلا تغير رايك شيء؟ تمام. يلا مرة أخيرة. خلص ثبتي؟ ثبتي. okay، هلا بدي اياك تختاري الظرف اللي هو اخر شيء على اليسار. اخر ظرف على اليسار. خذي الظرف، ايوه، وريه الكاميرا. نفتحه يعني؟ لا، وريه الكاميرا بالاول. ورجيته. okay، هو اخر ظرف على اليسار. اخذتيه على اليسار. اخذته. وانت خربطتيهم بايدك؟ خربطتهم بايدي. انا ما ممكن اعرف شو انت اللون اللي اخترتيه، او عفوا افتحوا الظرف؟ اللون، ايه افتحي. okay. okay. هلا بدي اياكي بهذا اللون تلوني الجراب. شو هو؟ الجرابات. الجراب. ها. تمام. okay. طبعا لا ممكن انا عارف شو اللون على تلوني فيه او شو الظرف اللي اخترتيه. okay. مستحيل. okay، بدي اياك تسكري القلم والظرف تحطيهم على الزي، بس على جنب يعني بعديهم. رجع القلم على الظرف؟ لا لا ما ترجعهم، خلص بس هاتي اتركهم. okay. ما رح استعمل، هلا ضل عندك 3 ظروف قدامك. طيب. لخبطيهم كمان شلون ما بدك، بأي اوامر بدك اياها. لخبطتهم. okay. بدك شيء تغيري رايك؟ لا خلص. هلا بدي اياك تختاري الظرف اللي هو على يمينك، اخر شيء على اليمين. تمام. okay، خدي وريها الكاميرا. okay. وانت كمان مثل ما قلت لك لخبطتيهم. افتحوا. ايه افتحي. تمام. okay، ورجيهم اللون، شو اللي اخترتي اللون؟ هذا اللي قبله. okay. okay، هلا بدي اياك تفتحي وتلوني فيه التيشيرت، الكنزه يعني. okay. okay، سكري تعزي اذا خلصتي. تمام، هي صار عنا لونين. لونين، ضل قدامك ظرفين. خربطهم؟ لخبطيهم. مرة واثنين وثلاثة و10 وش قد ما بدك، بس بدك تثبتي ثبتي. لخبطهم وثبت. لخبطي وثبت. بدي هلا تختاري الظرف، اختاري واحد بيناتهم، انت اختاري. هالمرة رح حيفك لك اختاري. كمان. اخترتي؟ اخترت. وري للكاميرا. العكس. لا بلا مزبوط، 4. كملي. okay افتحي. فضحتيني. يلا. بدي اياكي هلا تلوني في الجرافيك. لون جرافتك. okay. تمام. ضل عندك اخر ظرف. اخر شيء افتحه. افتحي وشو ضل عندك؟ بدون ما خربطة. لا شو ضل عندك بالاخير؟ الشورت. تمام. ال short. okay لوني. okay سكري، خلصنا. رح فتح عيوني هلا، رح اندار. هاي 4 ألوان وأربعة. 4 ألوان. أنت طبعا هلا خلينا نرجع شوي بالزمن نحكي شوي، الظروف هيك كانوا محطوطين قدامي خربطين بأي يعني مثل ما بدك، على اليمين وعلى اليسار، أنا ممكن لا أعرف شو الرقم اللي اخترتيه أو شو الظرف اللي اخترتيه أو اللون. هلا خلينا نشوف الألوان اللي لونتي فيها الرسمة، اللي هي التيشيرت بالأحمر والجرافة بالأسود والبنتكول بالأزرق والجراب بالأخضر. لونتي بهالألوان، ألوان حلوة بصراحة. حاسة نبضات قلبي كلياتهم، بس حلو. وأنا مثل ما قلت لكم أنا عايف هون الظرف، وبقلب هالظرف عايف مثل هالرسمة هي، بس أنا ملونها. خلينا نشوف قلب هالظرف. شوفي، افتح الظرف، لونت التيشيرت بالأحمر والبنتكول أزرق والجراب أخضر، أي والجرافة سوداء. صح لك لك نفس نفس التلوين. حلو. أبهرت ما أبهرتكم يمكن؟ لا حلو. في بالظرف غيرها؟ هلا هو في غيرها بصراحة، بس هو نفس التلوين أول شيء، مزبوط؟ نفس التلوين. الأوراق الثانيين عندي إياهم كمان يشوفوا كمان نفس اللون. أوف. هلا هيك بهرت. نفس. لا هي رح أطالعكم كل الأوراق الموجودة بقلب المغلف، ممكن تشوفوا المغلف ما فيه شيء ثاني قدامكم. wow wow wow. okay؟ هي ما في شيء جواته. برافو. الألوان كلياتها، تيشيرت أحمر وكنزة مثل ما حمراء وجرافة سوداء وبنتكول أزرق وجواب أخضر. نفسها. خلينا نفرجيها بس هيك للكاميرا. برافو. ورجيني والله. هيك. برافو. هلا بصراحة لكم شغلة، بصراحة في شغلة كثير حلوة أنا عملتها. بصراحة أنا قبل ما أجي لهون حسيت هيك رح يكون في شوية برد، فقلت هيك لازم يكون في عندي دائما بدل، فلبست لبس تحت لبسي. فأول شيء لبست جواب أخضر. حلو. مثل لونتي. تمام. ولبست كمان هيك، خلينا نشيل هاد. بعد عني. ما في شيء. حطه هيك. تيشيرت حمراء. والتيشيرت كمان هيك. جرافة سوداء. برافو برافو برافو. مع التيشيرت. ضل الشورت؟ ضل الشورت. فبتحبوا تصدقوني انه انا لابس بنطلون ازرق او بتحبوا؟ احنا نحب نشوفك اثبت لكم هالشيء هذا. بس ما يحسبوا عرض على قولة عادل امام كل يوم تنزنق اقلع. حلو؟ والله اقلعوا. لا انا أكيد رح تشككوا لا فيني. لا نصدق. لا رح تشككوا فيني. برافو. اوه خليني احطه هذا هون. برافو ورجيني. حتى بيشبهك. برافو يا عبد الله. كل هذا حتى يثبت. والله صدقنا. خد الكاس وامشي. وهي الله الله والله مسكها وبطير على الكاميرا هيك. مو معقول. برافو. اهم شيء الجلافات. بدي اسالك سؤال عبد الرحمن. تفضل. يعني انت ما بعرف حاسك مخاوي يا زلمة. هلا بصراحة مثل ما قلت لكم، هي القطعة بالذات بصراحة اشتغلت عليها كثير، وكانت بصراحة قفزه نوعية بالنسبة لي، لاني شيء ما بتعلق بالشدة او بغير شغلات، قدمت امكانيات ثانية. ان شاء الله هيك تكون نالت اعجابكم. ما شاء الله عليك، يعني ابهرتنا اليوم بصراحة. لها علاقة بالحسابات، الاحتمالات والرياضيات، صح؟ هلا بصراحة هي لها علاقة بكذا شغله، بس بدك تحسبيها بالاخير بده يطلع معك المعادلة فيها نقص، ما رح تقدري تعرفي. انا لا ممكن مثل ما قلت لك ممكن اعرف الظرف اللي انت اخترتيه لان انت عم تلخبطيهم، شفتي لخبطيهم مرة مرتين وثلاثة. بلى. يعني انت الكرت لما بقول لك خذي الظرف مستحيل اعرف لا هو شو الرقم ولا شو اللون ولا اي شيء. طيب تاخذ 100 ليرة وتحكي لي شو السر اللي عملته؟ علمية؟ طب اذا هيك بتعطيني فوقها 100 ثانية ما بحكي لك كل شيء، السر بعلمك اياه، خليك هلا بعد تحت الهواء. والله برافو، يعني فظيع. عندكم شيء؟ انا بصراحة ما عندي شيء، يعني ما عندي شيء اقوله. مبسوط يعني بالاجابات الخضر عبد الرحمن. بس لحظة، انت ما قلت لنا المرسوم عليهم رقم 3. مرسوم عليهم رقم 3؟ ايه. طيب اذا طلعت هلا ورقة من جيبك مكتوب عليها رقم 3 رح تتفاجئ؟ لا ما بدي ولا. خلص هالشيء بيرجع لك. يا سيدي موفق عبد الرحمن، ويعني ما ضل لنا شيء نحكي اليوم، انت ابدعت. نحن تفاجئنا والجمهور اكيد تفاجأ، ما بعرف اذا عندكم. يعطيك العافية، يعني توفيق. اشتغلت بالشدة، بالوراق، بالارقام، بالطابات، بكل شيء، يعني برافو عليك. مصاري. وتربح وبالمصاري. تربح معنا. منيح اللي هي اخر حلقة ما تشتغل فيها. لا. هون برافو. شكرا. توفيق. سيدي بالتوفيق، وان كل شاء الله التوفيق. ان شاء الله هيك شكراً كثير حالفك لكم. الحظ. شكراً كثير لكم. موفق. ايوه. مع السلامة. الله.